كان في من سبق ملك جبار، وكان لديه ساحر يعتمد عليه في تثبيت حكمه. ولما شاخ الساحر قال للملك: لقد كبرت، فابعث إلي غلاما أعلمه السحر ليحل محلي. فبعث إليه الملك غلاما ليتعلم على يديه. وكان الغلام كلما خرج إلى الساحر مر في طريقه براهب يعبد الله، فجلس إليه وأعجب بكلامه. فأصبح الغلام كلما خرج إلى الساحر جلس أولا إلى الراهب ثم واصل طريقه. فكان الساحر إذا تأخر عليه الغلام ضربه، فشكى ذلك إلى الراهب فقال له: إذا خشيت من الساحر فقل حبسني أهلي، وإذا خشيت من أهلك فقل حبسني الساحر. وذات يوم خرج الغلام فإذا بدابة عظيمة تقطع الطريق على الناس. فقال الغلام: اليوم أعلم أأمر الراهب أحب إلى الله أم أمر الساحر؟ فأخذ حجرا وقال: اللهم إن كان أمر الراهب أحب إليك من أمر الساحر فاقتل هذه الدابة ليعبر الناس. ثم رمى بها فقتلها، ومضى الناس في طريقهم. فأتى الغلام إلى الراهب وأخبره بما حدث. فقال له الراهب: يا بني، اليوم أنت أفضل مني، وقد بلغ من أمرك ما أرى، وإنك ستبتلى، فإذا ابتليت فلا تدل علي. وأصبح الغلام يبرئ الأكمه والأبرص ويشفي الناس من أمراضهم بإذن الله. فذاع صيته حتى بلغ أحد جلساء الملك، وكان أعمى، فجاءه بهدايا كثيرة وقال له: ما لدي لك كله إن شفيتني. فقال الغلام: إني لا أشفي أحدا، إنما يشفي الله، فإن آمنت به دعوت الله فشفاك. فآمن بالله فدعاه الغلام فشفاه الله. ثم ذهب الجليس إلى الملك كما كان يجلس. فقال له الملك: من رد عليك بصرك؟ فقال: ربي. فقال الملك: ولك رب غيري؟ قال: ربي وربك الله. فأمر بتعذيبه حتى دل على الغلام. فجيء بالغلام فقال له الملك: لقد بلغ من سحرك أنك تبرئ الأكمه والأبرص وتفعل كذا وكذا. فقال الغلام: إني لا أشفي أحدا، إنما يشفي الله. فعذبه حتى دل على الراهب. فجيء بالراهب وقيل له: ارجع عن دينك، فأبى. فوضع المنشار على مفرق رأسه حتى شق نصفين. ثم جيء بجليس الملك وقيل له: ارجع عن دينك، فأبى. ففعل به كما فعل بالراهب. ثم جيء بالغلام وقيل له: ارجع عن دينك، فأبى. فدفعه الملك إلى نفر من جنوده وقال: اصعدوا به إلى جبل كذا وكذا، فإن رجع عن دينه فدعوه، وأن أبى فاطرحوه من فوق الجبل. فلما صعدوا به قال الغلام: اللهم اكفنيهم بما شئت. فاهتز الجبل وسقطوا جميعا، ونجا الغلام، فعاد يمشي إلى الملك. قال له الملك: ماذا فعل أصحابك؟ قال: كفانيهم الله. فدفعه إلى جماعة أخرى وقال: احملوه في سفينة إلى عرض البحر، فإن رجع عن دينه فدعوه، وألا فأغرقوه. فلما توسطوا البحر قال الغلام: اللهم اكفنيهم بما شئت. فانقلبت بهم السفينة وغرقوا جميعا، ونجا الغلام. فعاد إلى الملك. قال له الملك: ماذا فعل أصحابك؟ قال: كفانيهم الله. ثم قال الغلام: إنك لن تقدر على قتلي حتى تفعل ما أمرك به. قال: وما هو؟ قال: تجمع الناس في صعيد واحد، وتصلبني على جذع، ثم تأخذ سهما من كنانتي وتضعه في كبد القوس، وتقول: بسم الله رب الغلام، ثم ترميني، فإنك إن فعلت ذلك قتلتني. فجمع الملك الناس وصلب الغلام، وأخذ سهما من كنانته، ثم وضعه في كبد القوس
وقال: بسم الله رب الغلام، فرماه فأصابه في صدغه، فوضع يده على موضع السهم ومات. فقال الناس جميعا: آمنا برب الغلام، آمنا برب الغلام، آمنا برب الغلام. فأتى أهل الحاشية الملك وقالوا له: أرأيت ما كنت تخشاه؟ لقد نزل بك ما كنت تحذر، لقد آمن الناس. فأمر الملك بحفر أخدود في مداخل المدينة وأشعلت فيه النيران، وقال: من لم يرجع عن دينه فألقوه فيها أو فليقتحمها بنفسه. ففعلوا حتى جاءت امرأة معها رضيع فترددت، فأوحى الله إلى الغلام أن يقول لها: يا أمه اصبري فإنك على الحق. فاقتحمت هي ورضيعها النار.